جديد. اليوم غادي نشوفوا هاد ال casque هذا اللي ولا كيتباع بزاف في السوق المغربيه، كتلقاوه غالبا ما بين 200 حتى 250 درهم. غادي نديرو l'unboxing ديالو. انا déjà فتحت واحد العلبة وجربتها، تقريبا ديك 6 ايام، وغنعطيكم اليوم الاواخر ديالها واش مزيانه ولا مزيانه. انا جبت اللون الاسود وهذا اللون هذا ال gris. كنظنش بلي هذا ال gris حيت هما كان يقول، هو قال لي ال gris، ما نظنش ال gris، هذا واقيلا خضر. المهم انا جربت هذه 6 ايام، اليوم نعطيكم اللاصق ديالها، نشوفوا l'unboxing مجموعين ونكملوا الفيديو. صافي، هاد الحقيبة ديالها ال box. شوف شنو كاين هنايا، هاد الدفتر اللي حتى شي واحد ما كيقراه. Chargeur Type C. كنظن دابا حاليا في 2026 ما كانش شي دار ما فيهاش chargeur Type C، يعني هذا اصلا ما غاش تحتاجوه، شارجوه بال chargeur ديالكم. وال chargeur ات دابا شوية smart، يعني كيعطيك داكشي اللي على حساب القدرة ديال الجهاز ديالك، يعني ماشي ضروري خصك chargeur ديال القدرة ديال هاد ال casque هذا. هانتوما الصراحة رطبه بزاف، مزيانه للودن. كاين حتى في هاد البلاصة هادي على حساب الشعر كتكبر. هانتوما الزر باش كتشعل، عندك Type-C ديال ال chargeur، عندك وعندنا منفذ ديال 3.5، وعندنا بطبيعة الحال الزر ديال حبس المحتوى وزيد الصوت ونقص في الصوت. المهم اللي نقول لكم، انا حسيت باللي البونجا ديال هادي رطبه اكثر من هادي، ما عرفتش انا علاش ولا غير. هانتوما خليو هذا الجنب، هانتوما الدور غير هكا. هانتوما دابا نمشيو للاستعمال ديالها. انا الصراحة نجيكم صريح، استعملتها تقريبا 5 ايام اولا 6 ايام. الصوت ديالها مزيان بزاف، الصوت ديالها مزيان بحالها بحال هادو التقليديين، هاديك التقليديين، نفس ال qualité ديال الصوت، غير هذه فيها العزل اكثر، يعني الا كتسمع غير الصوت ديال المحتوى بوحدو. ونزيدكم حتى ال batterie كيصبر لها بزاف. انا ملي فتحتها ما شارجيتها، واستعملتها تقريبا 5 ايام ومازال صابره. وهذا ما كان بالنسبة لهاد ال kit. صراحة التقييم الصوت ديالها مزيان مقارنة بالسعر، الصوت واعر بزاف، القيمة مقابل السعر كاينه تقريبا 8 على 10. ال design بلا ما نهضر عليه، ال design واعر بزاف. هانتوما. كتغطي على الودن كلها. انا عاد الودن ديالي كبيره، هانتوما كتغطي على الودن كلها. بالنسبة اللي بغى ياخذها، كاين عند الصديق ديالي. انا قلت له اللي اي واحد جا من عندي كياخذها غير 200 درهم، غير 200 درهم، ما كاش 250 درهم. توصلوا حتى لعندو، فيها التوصيل، فيها كلشي. المهم ها هي، ها l'emballage ديالها كتكون هكا هكا. هاي الصراحة الجلد هذا واعر بزاف، فرطب بواحد الطريقة كبيرة. العلبة ديال هاد ال box ديالها كتحليها. المهم هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. الصراحة مزيانة بزاف. التقييم ديالي هو 8 على 10. واللي بغى يكومونديها، غادي نخلي لكم، غادي تطلع دابا النمرة ديال التليفون، ودخلوا الواتساب وكومونديو الا بغيتو. الثمن انا وعدني غادي يخليها غير 200 درهم، غير 200 درهم. صافي هادشي اللي كاين. الا عندكم شي تساؤل ولا خليوه لي في التعليقات. وبالنسبة للفيديو الجاي نتوما كتحدوا شنو غيكون فيه. الا بغيتو ندير review ديال شي منتج، ما عليكم غير تكتبوا لي السمية ديالو في التعليقات ويكون خير. وهادشي اللي كاين في الفيديو. شكرا بزاف والله يعاونكم.